أهلا وسهلا ومرحبا بكم. صباح الخير، صباح النور، ألف صلاة وسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم في فطور اليوم باش نعملوه مع بعضنا. اليوم إن شاء الله الطقس كيف ما تشوفوا فيه صيفي مازال، donc اخترت باش نعمل والله شهيتها ماما وبابا وكل شيء، وانا بيجي نحبها. باش نعملوا ان شاء الله شكشوكة قراع وفول. حضرت لهنا عنا زوز روس بصل قصيتهم مكعبات، عنا لهنا القراع نتاعنا قصيته القراع الاخضر قصيته مكعبات، كعبه، لهنا زوز قرون فلفل حار، ولهنا كعبه ونص طماطم. لهنا عنا الفول كيف ما تشوفوا فيه هذايا نظفناه، بالطبيعة يجي هكا هو في الشكشوكه، نظفناه وعملناه وحطيناه حسيلو باش نطيبوه ان شاء الله. لهنا عنا لفحات، عنا مغيرفه ملح، عنا مغيرفه ناقصه شوية فلفل اكحل، عنا مغيرفه ونص فلفل مهروش بالطبيعة نحبو قلتلكم، عنا شطر مغرفه كركم، عنا شطر مغرفه فلفل زينة، وعنا مغيرفه مكومه متاع ماكله كبيرة معناها طماطم concentrée. donc هذوما المكونات نتاعنا ان شاء الله باش نعملوا بهم الشكشوكه. اول حاجة باش نبداو بها ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الله توكلنا. ومن بعد يكش باش نحطوا الطنجره فيها شوية زيت يتقلى ونحطوا معاها البصل ان شاء الله. ومن بعد يكش ان شاء الله نتقابلوا اصدقائي صديقاتي. باهي لهنا كيف ما تشوفوا بالطبيعة حطيت الزيت، حطيت البصل سامحوني، حطيت البصل اللي يتقلى، يلزم ما يتحرقش، يلزمنا نعسو عليه بالكدا بالكدا، يلزمنا نخليه يولي مستبيض. donc يقعد يتقلى هكاكا، نخلطوه ديما. اشني حوالكم les amis، اش عاملين، اشنيا دبارتكم، اشنيا حوال وليداتكم، اشنيا حوال عائلاتكم. نتمنى القناة متاعي عجبتكم، ان شاء الله تشاهدوني وان شاء الله تبارتاجيو لي الفيديوهات يا ربي، كله من فضل ربي راهو ومن فضلكم انتوما. بعد ذلك نتمنى كون الوصفات نتاعنا عجبتكم وتشاهدوني بكثافة، راني وخيتكم وكل شيء مازلت في البداية. توا حسيلو البصل على ما اظن تقلى، نزيدو الطماطم والفلفل نتاعنا. لهنا كيف ما قاعدين تشوفوا زدنا الشكشوكه نتاعنا الطماطم والفلفل، يا ما شاء الله على الريحة ويا ما شاء الله على المنظر. كيف ما قاعدين تشوفوا ديما ما نغفلوش عليها نحركوا. توا في المرحلة هذيا ان شاء الله باش نزيدو هكا الفحات نتاعنا وهكا الطماطم نتاعنا ان شاء الله، ونزيدو نمرقوها بشوية ماء، نخليوها تتعمل، نخليوها تصيب هكا الفحات المطعم نتاعها وكل شيء في الشكشوكه نتاعنا. donc نجيبو لهنا الصحين نتاعنا نبداو نحطو، بالطبيعة حطيناه لهنا الفاح نتاعنا ها هو، نخلطوه بالكدا، نحلو كالطماطم نتاعنا هذيك نحلوها بالكدا بالكدا. والله يا les amis في الصيف واحد يحيرش باش يتي. هاني جبت لكم وصفات صيفية يا ما شاء الله على الوصفات الصيفية اللي جبتها لكم. donc تبعوني، تبعوا القناة، وبقدرة ربي كل يوم وصفة صيفية نعملوها مع بعضنا. توا زدنا هاك المكونات هذوكم كيف ما قلنا باش نزيدوها شوية ماء، شوية ماء. لهني عنا الماء نزيدوها شوية ماء مقدار كيس، نخلطوها مع بعضها، نخليوها كالفحات هذيك تسيب البنة متاعها وتهدى هي شوية هكايا وكل شيء. حسيلو les amis لهنا كيف ما تشوفوا. توا باش نغطيوها حطينا فيها الفلفل المهروش، حليها الريحة يا les amis، والله تبارك الله ريحة ما شاء الله. توا نغطيوها ونخليوها هكاكا حكاية دريج. من بعد تنقلكم باش نعملو. OK قعدوا لاخر الفيديو، شاهدوا اخر الفيديو. لهني كاين اصدقائي صديقاتي كيف ما قاعدين تشوفوا زدت القراع. بالطبيعة زدت القراع لهنا. توا باش نزيد ان شاء الله الفول متاعنا ونمرقوها، نخليوها 20 دقيقة وكهو. لحظة برك نجيب الفول. هذا الفول متاعنا بالطبيعة نصبوه في كيف نقولوا نصبوه في القناة، نصبوه في الطنجرة متاعنا. ولهنا كينا نحركوه بالطبيعة، نزيدو شوية ماء باش ما تجيناش خاثرة. يا ما شاء الله على المنظر، يا ما شاء الله، يا ما شاء الله. وتوا عاد نمرقو بالكدا بالكدا هكايا ونغطيو طنجرتنا، فهمتوني les amis؟ توا نخليوه هذايا هكايا، هاكم تشوفوا يا ما شاء الله. نغطيوه بالغطا نتاعو ونخليوه 20 دقيقة ان شاء الله. بعد 20 دقيقة، بعد 10 دقائق نتفقدوه، نشوفوا الفول متاعنا كان طاب، ومن بعد نزيدو كعيبات عظم. بالطبيعة انا نحب هالفازة هذيا، هي ما تجيش بالعظم، راهو فما ناس تعمل بالعظم وفما ناس ما تعملش بالعظم. انا من عشاق شكشوكة القرع والفول بالعظم، donc نزيدك كعيبتين العظم هذوكم، وان شاء الله نتقابلوا بعد 10 دقائق. اهلا وسهلا باصدقائي صديقاتي. لهنا كيف ما تشوفوا شكشوكة القرع متاعنا طابت. وباش نعرفوا نحنا ناخذوا كعيبة فول، شوفوها، شوفوا كعبة الفول هاي ما شاء الله تتقسم. donc توا قعدنا كان باش نزيدو 3 كعبات عظام ان شاء الله. نزيدو كعيبة عظام، هاكا زدنا العظام متاعنا، نغطيوها بالطبيعة ونتقابلوا بعد ما نحطوا صحينا ان شاء الله، نقدمه لكم وتشوفوه. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وان شاء الله ديما تتبعوا القناة، راني نجيكم ديما بجديد. ما تنساوش ال like وال commentaire و s'abonner فضلا وليس امرا. هنا اصدقائي صديقاتي طابت الشكشوكه متاعنا، هاكم تشوفوا فيها يا ما شاء الله، هاكا القرا وهاكا الفول، زدت فقست كعيبه عظم بالطبيعة. وان شاء الله قسمكم في الجنة، وان شاء الله تكون عجبتكم. وكل يوم وصفه مع ذكرى. وتوا نقولكم في وديعة الله، والى اللقاء في فيديو قادم.